عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل في حلقة جديدة من سلام مسيو. اسبوع موسيقي بحت، اي نعم، برشا موزيكا الجمعة هذه. ونبداو مع اسماء العثماني اللي هبطت كليب جديد تورينا فيه كيفاش نسقيو الاراضي القاحلة عبر طريقة الري قطرة قطرة. قطرة ورا قطرة. اما انا ما فهمتش في الكليب شبيه تمشي marche arrière الطفل. وبرشا كلمات بالرسمي كلي يدخلوا في الصميم، معناها يدخلوا في القلب. هسيت عيني شفت الضوء، هسيت راسي رواني النوم. وهزيت صحتك زادة، تبارك الله عليك. تو هذه حكاية تحكي فيها يا اسماء، مش كان هزيت التليفون وكلمت داركم يجيو يروحوا بيك وانت مطيشه روحك في الخلال مخلي، مش كان خير؟ وشفت في جرايرك توا كريت على فنانين اخرين كيما حسن دوسا وكتبعك حتى هو وصور كليب كيف كنتي في الخلال المخلي. ماهوش normal خويا كحسن دوس، ولا اول تونسي في العالم البيت النوم نتاعو في الصحراء خويا. يا ما لقيت لها ثنية راهي في قلبي قلبي صعيبة وما تخبي سمرة وذهبية. عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل في النشرة الجوية. في الشمال كما قاعدين تشوفوا غدا باش يكون هطول أمطار قطرة قطرة بالقطرة بالقطرة في بن قردان، قفصة وبحذا أسماء العثماني. ونشوفوا مع بعضنا في الجنوب باش يكون هناك رياح وسحب رعدية عابرة في بنزرت، باجة وفوق فرش حسن الدوس. وإن شاء الله الجمعة الجاية باش يكون هطول أمطار بحذا أرمستا والهادي دنيا. هو في الكليب حتى من الجمال مسكين تحسه قالق. قالق منك ومن روحي راني قالق قالق. وكافون زادا يرجع بقوة مع كليبه جديد 50-50. عشيري برا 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 تربح برا زولا تربح برا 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 تربح. أنا واحد من الناس متأكد كان كافون يعمل كمالتها الأغنية هذه باز باش تطلع هك. عشيري إجا إجا تربح وإجا إجا تربح إجا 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 تربح عشيري واني نبيع في الليفتي إجا اشري الليفتي ومن بعد نقسمو 50-50 عشيري وإجا اشري الليفتي بدينار الليفتي وبعد نقسمو 50-50. واقوى حاجة في كليب كافون برجولية السيناريو موش عادي، ملا كليب وملا سيناريو فيه عالمي. عشيري برا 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 تربح برا برا تربح برا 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 تربح. كافون هاوكا ركحت لك الكليب، هاو السيناريو كيفاش، سيناريو عالمي حتى في امريكا ما خدموهوش، exclusive ليك انت. صور واحد صاحبكم كوا وانتي في الكليب ومن بعد certains moments تتقابلوا وكهو. 5000 اورو صح.